مساء الشعر العابق بكم وبالجمهور العربي على امتداد وطننا العربي الكبير. كل المحبين في بغداد يفزعهم صوت الرصاص، فكم ضيعت يا بلد، إني تركت بلادي خلف دمعتها تجري ويكبر في أحداقها الرمد. تركت أمي تخيط الحزن أدعية ونظرة من أبي قد لفها اللحد. القصيدة من تفاصيل عشق يوسفي. شمسي تسافر في مداك محدقة، وحقائب روحي لظى متدفقة، وأراك في وجع المسافة لوحة للبوح ترسمها الأغاني المورقة. خداك ما ورد الحنين نقاؤه عبقا يفوح كما تفوح الزنبقة، ويداك دائرة العذاب تحيط بي وتطوف حول موائدي متأنقة. دوري ففي شعري تقيم مدائن للشمع في أرداني المتمزقة. مغناي طفل وانتظاري ضحكة قد ضيعتها الحرب بين الأروقة، وشذاك نبع الاشتعال يرتوي من دمعتي والدمع شعرا أنطقه. عصفورة للشوق ترقد آهة وعلى ذراعي تستفيق مزقزقة. قومي معي فالورد يكبر حزنه والأمنيات بشدوها مغرورقة. قومي معي نرعى التفرع في الشبا قلبين ملتحمين تحت المطرقة، حتى ما يجري الماء بين أضالعي وحدائق الرمان نهب المحرقة، ويضيء ثغرك فوق ثغري لهفة عذراء تتلو الذكريات المقلقة. وأصابعي ناي العناق وما جنت كفي ثمارا من كروم مغدقة. يا واحة التحريض ما من غيمة بدمي سواك تمد حبل المشنقة. ها أنت فصل القطف في زمن الأسى، وعلي تلتفين مثل الشرنقة. أفراشتي طيري ففي أسمائنا غصن الطفولة ظل قلب زوقه، والريح تختم ما بدأت به الندى وتدق أبوابا علي مغلقة. أنا رحلة لمروج عطرك مزكى بحقول زهر في دمي متعشقة. صوري على كتف الثريا ترتدي حزن النخيل وفي العذوق موثقة. يا حرفي المصلوبة فوق مباهج النارنجي، يا شفة الصبا المتموسقة، كم يوسف مثل اشتهته زليخة ورأى الكواكب في يديه معلقة، ورأى بلادا رهن أنياب الردى وحياته في بئر قتل مطبقة. أكلت ذئاب الأهل لحم قصائدي والنار تجهش في جفون المرهقة. سأصف أهداب الكلام حمائما حد ارتعاش الغيم فيك محلقة، وسأبتني بحروف صبري فرحتي وأهد سجنا كم سئمت تشدقه. علقت أحلامي على جذع البكا ونحتني وجها يكابر مأزقة. ما بين سعفي واحتضار فسائلي رقصت أنامل بوحك المتعرقة. عيناك والصمت الحنون ولوعتي كظلال عشق في المرايا المشفقة.
يا فرحة سرق الغياب حضورها بصباح دفء قد أضاع تألقه سأكون ناي القمح ينفخ بالظما وأعيش لحن غواية لن أعتقه. شكرا لسائكم.